السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض الجلاش بطريقة حلوة جدا جدا جدا، وهنحشيه بحشوة بجد حلوة خالص، مش هتكلفك كتير، وبجد زي ما انت شايفة حلو خالص خالص، وان شاء الله بإذن الله يعجبك. انا معايا هنا لفة من الجلاش. تمام. انا هحشيها ايه؟ انا عندي هنا كانت عندي كنافة كنت عاملاها قبل كده، هعمل لها اعادة تدوير. الكنافة دي كان فيها مكسرات جوز هند وزبيب وفول سوداني. تمام. انا هحشي بيها الجلاش، بجد حلوه جدا. يعني لما يكون عندي كنافه زي كده تستغليها في حشوه الجلاش. انا ببدا احط الجلاش زي كده، بتني الطبق كده من قدام ربع الورقه علشان احط عليها الحشوه، وبلفها ومش بدهنها اي حاجه دلوقتي خالص. يعني الورقه عندي كده بتنيها كده ربع كده من قدام عشان تستحمل الحشوه. خلاص انا ببقى مقطعه كده الكنافه حتت صغيره، وبحطها زي ما هي كده. تمام. وبعد كده ببدا الفها زي ما انت شايفه كده صباع طويل، ومش بحط اي ماده دهنيه خالص دلوقتي. وبعد كده برصهم في الصينيه. تمام. وان شاء الله باذن الله يعجبك، يا ريت تجربيها بجد حلوه جدا. لما يبقى عندك بواقي كنافه تشيليها حلو خالص في الحشوه. انا برصهم زي كده زي ما انت شايفه في الصينيه، وبخلص اللفه كلها. وبعد كده ببدا اقطعها. تمام. اقطعها صوابع، وببقى عندي اي ماده دهنيه، عندك سمنه او زبده. تمام. وبعد كده ببدا احط السمنه عليها، ببقى مسيحيها على البوتاجاز وبحطها. يعني ما حطيتش اي ماده دهنيه خالص قبل كده. بعد كده بدخلها الفرن على الرف الوسطاني على درجه حراره متوسطه. بجد بتطلع لونها ذهبي، مقرمشه من بره، بجد حلوه جدا جدا، والحشو من جوه بجد هايله، لان هي الكنافه بتبقى مستويه وعليها مكسرات. بجد تحفه قوي، يا ريت تجربيها. انا عندي هنا السيرة والشربات بيبقى تقيل زي بتاع القطايف كده، يعني بيبقى مختلف عن الكنافه والبسبوسه. دايما يبقى تقيل. وبنزل عليها على الجلاش. وبعد كده بسيبهم دقيقتين كده، وبعد كده بحطهم في طبق تقديم. بجد هايله هايله بجد، يا ريت تجربيها. يبقى عندك كنافه واحشي بيها الجلاش، بتبقى تحفه بجد. ويا ريت الاشتراك في القناه ولايك وشير، وان شاء الله باذن الله الفيديو عجبكم. وبألف هنا وشفا، ويا ريت تجربوها. بجد حلوه جدا، الحشو من جوه بجد هايل. وإعادة تدوير للحاجة برضو نستفيد منها. وكل سنة وانتم طيبين.